السلام عليكم غزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا الف خير. اليوم ان شاء الله كيف ما وعدتكم الفيديو اللي قلت لكم غادي نبارطاجي معكم لا فيديو ديال كيفاش غادي تكوموندي من شيئين بطريقه جد سهله جد مبسطه، واكيد غادي نوريكم طريقه باش انكم ما تخلصوا لي فري ليفريزون لا والو. مهم يلا هو معايا. على بركة الله البنات غنوريكم الطريقة كيفاش تكومونديو من شيئين. اذا اول حاجة كيف ما كتشوفوا عندي هنايا لابليكاسيون شيئين اللي غادي تيليشارجيوها من بلاي ستور. ها هي البنات راه كحله وفيها اس بيضاء. صافي من بعد ما تيليشارجيتها بيان سور غادي تحلوا ان كونط اللي غتبقى ديالكم نتوما اللي تحكموا فيها وتبقى في التليفون ديالكم تشوفوها دائما. كذلك يمكن ديروها في البيسي. هنا بما ان احنا ديما هازين التليفون ديما معنا، درتها في التليفون باش نبقى نشوف ديما لي زاكطواليتي لي بروموسيون اي حاجه. هنا البنات كتبان لكم واحد لاين بمناسبه عيد الحب ضروري داروا اون بروموسيون دي بروموسيون على جميع لي زارتيكل. مهم اول حاجه غادي نوريكم هي هاد هنا البنات كيف ما كتشوفوا هاد لي زارتيكل هنا كيبارطاجيوهم كل 24 ساعه. كيمكن لك انك تكوموندي 10 ديال لي زارتيكل ما تفوتيهمش، وبشرط انك ما تفوتيش 24 ساعه. اذا هنايا البنات يلاه بدات مع الخمسة، باقي 23 زور وتسالي هاد لي زارتيكل، ولكن خاصك تكوموندي قبل، تجمعي لا كوموند قبل باش تصيفطيها باش تلقاي لي زارتيكل باقيين البنات. لان اون فوا ساعه ولا ساعتين هنا لي زارتيكل صافي، لي زارتيكل زوينين كيمشيو كيحبسوا. هنا البنات غنحاولوا اننا نشوفوا شي ارتيكل زوين، شي حاجه كل واحد والستيل ديالو، كاين كل واحد وغيختار الحاجه اللي عجباتو. المهم هنا كيف ما كتشوفوا الاثمنه جد مناسبه ورخيصه البنات، 35 26. شوف هاد لو تريكو زوين عجبني كيف ما كتشوفوا. هاد لو تريكو اوروزمون باقي فيه الاكس اس اس ام والال ناقصين 67%. شفتوا هنا البنات غادي نهبط لتحت ونقرا لي كومونتير ديال الناس اللي خداو هاد لو تريكو وكذلك لي فوتو. نشوفوا هنايا هاد لي فوتو، شوف فوالا شوفوا هاد البنت لابسه، وهذا كنشوفوا على هاد الطريقه. نقلبوا نقراو لي كومونتير. جادور الي فريمون سوبر ايبي تري دو. فوالا هنا كومونتير زوين، كومونتير اللي غيخلينا اننا نزعموا اننا ناخذوا هاد لارتيكل هذا. فوالا هنا اون فوا عجبنا لارتيكل شفنا لي طاي سون ديسپونيبل، غادي نختار انا ال باش نكون مرتاحه فيه. اون فوا كتختاري لا طاي اللي كتناسبك، كتقراي هنايا كارور 6.5 سنتيم، تور دو بواترين، لونغور دي مونش، اي حاجه كتشوفي على حساب لي كاركتيرستيك اللي عندك انت ديال لا طاي ديالك. هنا غنكليكي على اجوتي او باني. فوالا صافي ها هو فات. نشوفوا عاوتاني دوطخ ارتيكل من نفس هنايا من كيديروا هنا زوين هذا. نشوفوا هذا كيجي غزال حتى هو كول مونطو فن، هذا عجبني الصراحه. مهم كيف ما قلت لكم كنشوفوا الماركه لابسه كيعجبنا كياتيغينا، ولكن ضروري نهبطوا نقراو لي كومونتير ديال الناس. فوالا هاد لو تريكو ها هو جو بونسي كيلي اتر بلو ايبي مي طاي تري بيان، سي بيان. شوفوا لي كومونتير هنايا بانوا لي لي كومونتير كيحفزوا انك تاخذو. صافي البنات اللي عجبك كتشوف تاني كتمشي لا فوتو الاولى اللي شفتي كتختاري لا طاي. مي البنات بالنسبه هنا غيبانوا لكم لي كولور. هنا عندي كولور مارون ب 35.71، ولكن الا جيت نبدل الكولور بحال هنا غيخرج ليا مارون غتاخدي ب 97، لو فير غتاخدي ب 87، لو نوار غتاخدي ب 97. ما هما داروا لك لا برومو غير على هاد لا كولور اللي هما مدورين عليه 35. فوالا غادي ناخدو ندير اجوتي او بانيي وغادي ناخد دابا الام. فوالا اجوتي او بانيي. صافي هنايا غادي نساليو من هاد اللي كيسميوها فونت فير، هي كتبارطاجي لي زارتيكل بروموسيون بواحد الثمن اللي تري با، ولكن ما تفوتش 24 ساعه بطبيعه الحال. صافي من بعد ما ساليت هنا غادي نمشي باش نكوموندي دي زارتيكل في المرحله العاديه. هنا كنشوفوا
كاتيجوري، كاين تو سكي طوندونس، فيتمون، روب، لانجري، اي حاجه بغيتو بالنسبه لا فام. نمشيو لي ساك بالنسبه لي فام. راكم عارفين كنحماقو حنا على لي ساك، كندخلو فحال هكا لي ساك، مي اتونسيون البنات لي ساك سون تري بتيت، ضروري تشوفو الميزور ديالهم. بحال هنا غادي نشوف انا ها الساك هذا كيف ما كتشوفوا، ساك زوين نشوفو كامل. هنا غادي يدخلك غير التليفون والشارجر، كيكون صغير البنات، 37 درهم. غادي نهبط نشوف كلكو فوتو دي كومونتير بيان سور. هاد القضيه هادي ما تخطاكمش. شوفوا سو كيوت، مهم اتس كيوت وداكشي جميل، دايرين دي كومونتير ولكن ما دايرينش دي فوتو. هنا عجبني هاد الساك، غادي ندير ليه اجوتي او بانيي، اوتوماتيكمون غيمشي ليا البانيي. غندوزو دوطخ كاتيجوري، نمشيو لي روب بور لي فام. هنا لي روب غندير فوار تو. عندي هاد لا روب هادي 160 درهم ديجا اون بروموسيون، ناقصين غير 6%، ما ناقصينش بزاف. هنا البنات غنشوف لا طاي اللي تناسبني، بطبيعه الحال نهبط لي كومونتير نشوف فوتو ريال وانا غدا. فوالا ها هي فوتو ريال ديال السيده اللي لابساها. هنا غادي نهبط اجوتيها او بانيي، حتى هي عجبتني افيك اون طاي دو ال، اجوتي او بانيي. فوالا ندوزو هنا مهم البنات لي فام. هنا هانتوما راه كلشي كاين نفس القضيه، كنبقاو غاديين حتى كنشوفو. هنا كيديروا لك برومو، لي برومو كاينين في جميع لي زارتيكل وعلى حساب لي برومو ديالهم هما 65 50 30 44. المهم هنا دي زارتيكل غزالين. شوفوا هاد لا شوميز، مهم هاد لا شوميز فيها بروموسيون ناقص 17%. صافي كنشوفوا لي طاي حتى هي البنات وكنديروا لا طاي اللي بغينا اجوتي او بانيي. وهنا البنات غادي ندوزو اسباس اونفون. لي زونفون هنا على حساب لاج ديالهم لا طاي كتبدل، لا ميزور دو لا طاي كتبدل من طاي لاخرى، ومن العمر الوليد ولا البنيته لعمر اخر. الو هنا غنمشيو لي بيبي. هنا لي بيبي كاينين دي زارتيكل غزالين البنات. شوفوا هنا كيخرجوا لكم جميع لي زارتيكل اللي كاينين اون بروموسيون واللي ماشي اون بروموسيون. ناخذوا هاد لا توني هذا زوين غزال. بالنسبه لي طاي ديال لي بيبي ما كي لي طاي ما كيعطيوناش على حساب لاج ولا شي حاجه، مي بون كيعطيونا على شكل فحال هكا غير دي شيفر 98 74 80 86 92 باش كيكونوا دي بيبي مازال صغار. هنا البنات كنشوفوا بيان سور كيف ما كنقول لكم ديما نشوفوا لارتيكل، كيف ما كنقول لكم نبرقوا فيه مزيان مزيان. سورتو هنايا الحويجات مهم. هنا كاين اون روج اي اون روز لي دو كولور كيف ما كتشوفوا. غنهبطوا تاني ونشوفوا لي كومونتير ديال الناس اللي توصلوا بهاد اللي توصلوا بهاد لارتيكل، عجبهم ولا ما عجبهمش. حنا غادي نشوفوا بحال هنا انسامبل تري جولي اي شو ان بو غران بور لا تاي مي دون ان موا بارفي. كيف ما كنقول لكم ديما البنات من الاحسن ناخذوا اون تاي اللي تكون كبيره باش ما نتقولبوش فيها كيف ما كنقول لكم. شوفوا هنا ها هي لابساها واحد البنوته اللي عندها 5 موا تبارك الله ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا ها هي غزاله بحال هكا. صافي البنات اون فوا كتشوفوا لي كومونتير وكتكونوا ساتيسفي من لو برودوي وعجبكم، ديري لا طاي كي كوريسبون على في ولا او غارسون 86 اجوتي او باني. فوالا هنا البنات من بعد ما جمعنا لا كوموند كامله كيف ما كتشوفوا انا غادي نوريكم. هنا جمعنا 11 ارتيكل. تاكدوا من لو بري من لا طاي من اي حاجه تاكدوا منها. فوالا اون فوا كنتاكدوا من لي طاي كاملين. شوفوا فحال هكا هادي لا فاكتور. هنا جمعنا 1052 كنديروا بيي. هنا غادي تكليكو على كارت كريدي وتكليكو على ابليكي لو بون باش تنقص لكم 10% على حساب شحال جمعنا. حنا شحال جمعنا تنقص لينا 10%. هنا غادي تنقص لكم 105. الوغ هنا البنات كيف ما كتشوفوا توتال اللي جمعنا هو غيولي 1052. لي فخي غادي يداروا غير 10 دراهم
ولا غارونتي دو ترونسبور 8.84. هنا غير باش الارتيكل ديالك يجي اون بون ايطا وداكشي. ريدكسيون عندنا 105 من بعد ما ابليكينا الكود برومو اللي هو موان 10%. صافي هنا غادي نديرو غادي نخلصوا هاد لو بري هذا، غادي نديرو فاليدي. كيف ما كتشوفوا راه ما بقاش لينا 250 ديال فري ليفريزون. فوالا هنا كيوريكم هادشي كامل، كيوريكم لي بري وداكشي. غادي نكليكيو على اشتي. نو ابري غنديرو بعدا نيميرو د لا كارت. نسيت ما قلتش لكم على حيت انا كنكون ديجا دايرها. دونك نيميرو د لا كارت هنا كدير لا دات ديكسبيراسيون ديال لا كارت ديالك، وهنايا كدير واحد 3 نيميرو كيكونوا في الظهر ديال لا كارت كيشي ديالك. صافي وكدير اشتي وكتم العمليه. صافي البنات وصلنا لنهايه الفيديو، ولكن قبل بغيت نقول لكم انكم تيليشارجيو من بلاي ستور ارامكس هذا فين غادي تقدروا انكم تحطوا نيميرو ديال لا كوموند ديالكم باش تشوفوها فين وصلت المغرب ولا مازال جايه اون كور دو تريتمون اكسبيدي ولا اي حاجه غادي تعرفوها من هاد لابليكاسيون ارامكس. مهم البنات نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. الا بغيتوا مزيد من التساؤلات يمكن لكم تخلي لي لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير. انا عطيتكم كيف ما كنقولوا نوسيون دو باز، داكشي غير ديال لا باز اللي بغيتي تشوف. صافي هذا ما كان. نتمنى ان الفيديو يعجبكم ونكون شرحت لكم بشكل مبسط. فوالا هذا ما كان. يلا بسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.